اوتومات ولا باش ندخلوا التمبيراتور ولا باش نعملوا ندخلوا لي كونسيغ نجم ندخلوهم من هنا. اذا عندنا بروغرام باش سيليكسيونو باغ اكزومبل فما دو برودوي باش نعملوا ميلونجور ثم ديوري تاع شاك برودوي وقت نجم نبدلوا البروغرام من هنا. ما نبقاوش ندخلوا نرجعوا للاوتومات ونضغطوا البروغرام لادير ونبدل ديريكتومون من هنا. وعندنا بارتي اوبيراتيف اش فيها بارتي مالاكساج في المالاكسور الشوفاج والبارتي الموتور نتاع الكوفيركل واضح؟ باهي نتبعوا البارتي بويسونس كيفاش تبدا ديما في الارموار نلقاو البارتي بويسونس منلقاوش شيما دو كوموند قريت في الكور شيما دو كوموند هكا ولا باهي هذا الشيما دو بويسونس. اول حاجه نلقاو السورس نتاعو تريفازي 400 فولت بلس نوتر بلس تير واضح؟ شنو الفرق بين النوتر والتير والماس؟ الماس هي كركاس نتاع الماشين. لا تير هي كركاس. ديفينيسيون تاع التير تور كركاس ميتاليك لي على تير. الماس هي تونسيون دو ريفيرونس. النوتر هي السوم تاع لي تروا فاز يعطونا 0 فولت كذا السيستم ايكيليبري تاعنا. النوتر هي تجي مع تريفازي واضح؟ الماس هي انت ارجع للديفينيسيون تلقاش الماس والتير. التير كيفاش تجي؟ التير شنو؟ كيفاش الماس يجي لي على تير؟ هذاك في الريجيم يعني ثم ريجيم تي وريجيم تي ان وريجيم تي تي هذوما شاك انستالاسيون عندها ريجيم معين. ساعات نربطوا التير بالنوتر ساعات نربطوا النوتر بالماس. انت الانستالاسيون في التليكومونيكاسيون نستعملوا ريجيم في الالكتروتكنيك نستعملوا ريجيم. بار كونتر ديفينيسيون تاع الماس والتير والنوتر. التير كيما الاسم نتاعو التير ديما لي كابل نتاعنا نستعملوا الجون والفير. هذا اي كركاس ميتاليك نربطوها بالتير انا ما عندوش علاقه بالماس. الماس هي سينيال دو ريفيرونس قيسوا به مانيش نقيسوا على 0 فولت قريتوا في السينيال تي تي في الالكترونيك ثم فرق بين الماس فرق بين 0 فولت هذا والنوتر هذاك الصوم تاع لي تريفازي اذا عندنا سيستم اكيليبري يعطينا 0 فولت يجي مع التريفازي واضح؟ وإذا عندك شك في المعلومة نجم ترجع تنسى لي زانسينيون ترجع للإلكتروتكنيك كتاب الإلكتروتكنيك وحط على المكتب وشوف ميمو تاعك تلقى كل شيء. باهي من بعد التريفازي اش عندنا؟ سيكسيونور جينيرال سي ان ايليمون دو كوموند سوا الرول نتاعو ميس او تونسيون ولا ميس اور تونسيون. من بعد ديجونكتور ديفيرونسيال يعني في الارمار تاعنا شنو الفرق بين الديفيرونسيال والديجونكتور نورمال؟ يسكن دفيت فما كانوا دفيت يعمل ديفيرونس هذاك البرانسيب تاع الديفيرونسيال لانتنسيتي تصير فيه لانتنسيتي دونك كيف هما ديفيرونس يقص هذاك الديفيرونسيال شكل شنو الفرق بيناتهم انا ديسجونكتور والديسجونكتور ديفيرونسيال؟ واحد بروتكسيون كونتر لي كور سيركوي ولا بروتكسيون كونتر لي كورون دو فيل. باهي من بعد شنو هكا ما نعرفش شنو نسأل السؤال اللي بعد باش نجاوب معاك باهي من بعد الجزء بعد من بعد ديسجونكتور انا فلوس ديجونكتور من بعد شنو كونتاكتور مع التومبوريزاتور فاريتور دو فاريتور دو فيتيس. باهي فاريتور دو فيتيس شنو البرانسيب فونكسيونمون شنو الرول نتاعو؟ يعني شفناه في الماكيت الاخرى يدير الفريكونس نتاع السيستم
Variation de fréquence. هو فارياتور دو فيتيس تاع شنو؟ Dans le moteur, Dans le moteur, à 50 basé. à 50 تريفازي. كيفاش تصير؟ فارياسيون دو فيتيس. Une variation de quoi? Loi d'ensemble. La loi de commande. هذا كومون في سي ار اف بدلوش كوموند في اي موتور الكورون مربوط بالشارج والفيتيس مربوط بالتونسيون في الموتور اسynchron لازمنا نبدلو لوا في سي ار اف نبدلو الفريكونس التونسيون والفريكونس ان باراليل نبدلو التونسيون يصيروا ديفليكساج لازمنا نبدلو الفيتيس وما نبدلو التونسيون عنا tension من 0 ل 400 والفريكونس من 0 ل 50 هرتز. باش شنو الفرق بين الموتور سينكرون والسينكرون؟ أنا نستعمل فيها سينكرون. حتى الفيتيس de rotation تاع الموتور ديفيرون دو الفيتيس تاع الشون. هذاك ديفازاج هذاك السينكرون glissement. اسمه الجليسمون. يسموه غليسمون. الاسينكرون شان الاسينكرون. اون باراليل لاليمونتاسيون تاع الستاتور هاي شنو يصير؟ دونك ما فماش جليسمون نفس البداية دو روتاسيون. باهي شنو البرانسيب فونكسيونمون تاع الفارياتور دو فيتيس؟ لا فارياسيون تاع التونسيون والفريكونس كيفاش يصير؟ شنو لي زيليمون اللي فيه؟ الفارياتور دو فيتيس فيها شيء لا كيفاش الشهر جراداتور نسالو زوز الاخرين ريدريسور اونديلور خاطر الفازي فيه ريدريسور وفيه اونديلور ريدريسور عليه كونتيني ومن بعد كونتيني شنو نعملو فوالا الاونديلور نجمو نتحكمو في التونسيون والفريكونس اترافير لوفيرتير والفيرميتير نتاع لي انتربتور تاع الاونديلور نتاعو باهي rapport cyclique. Ben, deuxième voie, je suis ouvert. Disjoncteur moteur. Relais thermique. Ben, relais thermique, je n'en veux pas. Le disjoncteur. Moteur. Le fusible. Quand on ligote circuit. Sur Je pense pas l'intensité. venir. Sur l'intensité. Le surcharge. Le circuit, mais le surcharge. لا واحدة انستونتاني والأخرى ما تحضرها ريلي تيرميك حتى يسخن دي بلاك الأخرى انستونتاني Chauffage des coupures. déclenchement علاش تستعملوا علاش البريكليز نستعملوا علاش الريلي تيرميك يرفع Démarrage, l'intensité خاطر dilatation. هذاك البرانسيب تاعو فيه بيلا سيستيم بيلا وقت اللي يسخنوا avec l'augmentation de courant يصير الشوفمون تاع البيلا محل هذاك البرانسيب تاعو تاع الفاميلي Temps de réponse. C'est un peu long par rapport à un disjoncteur. Mais علاش استعملوه بعد disjoncteur؟ خاطر في démarrage يبدا كورون خوي. كي يبدا كورون خوي ديريكت شو يقص كلام ما نستعملوش. باهي دونك نزيدو ان ريلي تيرميك. الريلي تيرميك من الأول يبدا يسخن بعد كي يرجع. شنو هو الديفو اللي نجم يفيق به؟ contrairement à un disjoncteur. إذا الموتور نتاعنا شي شارجي مش يصير. الكورون. الكورون يزيد. دونك تجي
دونك يصير البيلان تاع الرولي تيرميك ضرب بعضهم. فوالا دونك يصير ديكلونشمون كونتريرمون على الديجونكتور يصير ديكلونشمون يكون ديباسمون تاع كورون مي ديكلونشمون انستانتاني واضح باهي من بعد troisième voie باهي إذا نحبو نقيسو لي زارمونيك تاع السيستيم تاعنا هنا باش ناخدو نقيسو لي زارمونيك اللي راجعين للسيستيم هارمونيك à quel niveau ça tension ou bien courant باهي احنا شنو هما لي زارمونيك في الريزو perturbation d'un réseau électrique pollution perturbation des réseaux électriques ben, à quel niveau est-ce que les perturbations sont au niveau de tension ou bien au niveau de courant il faut de courant allez voilà le courant dépend de charge ben, وقتاش يكون عندنا perturbation وقتاش يكون عندنا ديزارموني تبدا في المسار الرئيسي كيما لا شارج لأنه لينيير نون لينيير يعطينا par exemple les charges non linéaires كاباسيتي شنو هو les éléments les plus importants اللي يعملونا ديو Dieu. Tout ce qui est alimentation et découpage. Les redresseurs, les onduleurs, les gradateurs, les hacheurs, هذوما يكون source de perturbation. وقت يكون عندنا ثم سيستم فيه انتربتور يتحل ويتسكر هذاكم source de perturbation. باهي وين نقيسوهم هذا؟ احنا في الارمار هذا مش نحبو نقيسو لي perturbation تاعنا. وين نقيسوهم؟ شنو نستعملو صح؟ شنو لي زيكيبمون يوتيليزو؟ Analyseur d'harmonique ou bien analyseur de spectre شنو هيك؟ كيفاش ما يبانش شو اسمه اسمه كيلومتر فيه هذاك البرانسيب تاعو فيه انا نسموه بان سون بيرميتري باهي شنو نحتاجو اخر لي فيلتر هذاكم بور ايليميني كوم سوليسيون ما احنا مش نقيسو من الاول باهي فين مش نقيسو لهنا لازمنا منين باش نقيس اي منين لا انت هذاك ارموار بيداغوجيك فيها لي سورتي خرجوا منهم دو فيل هاي لكن اذا عندك ارموار سيستيم ماهوش ديزيني باش ماهوش بيداغوجيك هاك سيستيم بيداغوجي محاضرين من باش تقيسو هاي طلبوا منك باش تقيس لي زارمونيك هذا كيفاش باش تعمل باش تقيسو فين نعم فين باش تحط الاناليز au niveau من في السورتي au niveau de la charge باهي احنا قسنا هنا اكل نيفو السيستم هذاك كل مرة تريفازي ولا مونوفازي مونوفازي غير تريفازي دونك مش قسمه انا 3 فاز بين لين بين كاين نقيس في كورون نقيس في كورون ما نحتاجوش نحطو اون هكا ولا مانيش نقيس في ديفيرونس بوتونسيال باش نحطو اونتر ان كل مرة في اي ليني كي انت تستعمل في ليني من لي لين ينجم يكون عندنا لان استعملنا لينيا واحده ولا هنا مونوفازي دونك هذا مش نشوفوه جمله نشوفوه في فاز واحده هكا ولا هاي نعم
لي فاز الكل كولون. البرتيرباسيون انت عندك برتيرباسيون في فاز 1 وانت تقيس في فاز 2 ماكش مش ترى وراح في الكل معناها برا. كيف ما انت حاجتك بالصوم تاع لي زومبليتيود الكل وات متر متر ديك مش يقصني البويسونس يحسب. كيف حاجتك لي زارمونيك ثم دي زارمونيك يجوا في فاز واحده فور اكزومبل عندنا لهنا عندنا الموتور هذا ولا مربوط بالفاز كالفاز مربوط بالفاز يخدم مونو فازين الموتور هذا اي دونك كي تقيس على الفاز 2 مش ترى لي زارمونيك هذا ما كنش نقيسوا على النوتر علاش لي كور لي 3 كورون كلهم يشارجوا على النوتر نقيسوا على النوتر وشنو لازم ناخذ ثم حاجة أخرى لازم باش نقيسو ميزان المهم شو قدش نكتب؟ ميكتب صحاب مش ميكتب صحاب لقيت انا بعث لهم فيسبوك فكر انا نسيت. لا باهي من بعد شنو آخر شنو لازمنا يفيد باش ندور وظيفة أبار لي فيه نحكي على أنا لي مو امبورطون شنو تقدر تقيسوا معناها شنو؟ والله مش تحط الفاز نقيسو بيرتيرباسيون كوندويت لا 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 تلزمنا الميزير مش أبار الميزير pour s'assurer اللي لي بيرتيرباسيون اللي جايين من السيستم تاعنا مش من الريزو احنا نقيسو هنا في لي زارمونيك من الارمورين سبوزي لوتر الارمار تختلف اسكو مش مربوطين في نفس الريزو اي دونك شنو قال لي بيرتيرباسيون نقيسو فيها جاي من السيستم تاعنا قيسوا في الريزو. شوفوا الكورونا اللي داخل غادي نقيسوا لازم نفسه. احنا مش نقيسو كيك سوا من هنا ولا من هنا مش هذيك المشكل معناها on doit isoler le système. يزولي سيبوزي احنا البريز هذا بريز دو كورون هذا يخدم عليه الفارياتور دو فيتيس هذاك ماهوش نفس النوتر مربوط دونك نجم تكون بيرتيرباسيون تاع الريزو نتاعنا نحطوا ان اليمون جوست بعد الريزو قبل السيستم الكل. هاي شو اسمه هذاك فلتر اكتيف. كيفاش تعمل ايزولاسيون جالفانيك تاع الماء كيفاش تعمل حتى الايزولاسيون جالفانيك تعدل الايزولاسيون جالفانيك سي ان ترانسفورماتور لي ترانسفورماتور بالعكس سنسيبل لي هوت فريكونس كان كونتينيو ما يعديش شنو حاجه لازم الريزو. هيك حكايه اخرى معناها لي كونتاكتور هاكا اللي فيه فليشي. في فلاشين معناها كومبوزون معناها في زوز دول. كومبوزون كومبوزون فلتر شنو لا فلتر باس بون. جبتها وجيت. هذا خاطر يتفسر في اخر بارتي مش مركز لا لا باسو ولا حتى شيء عنده اسم اخر فلتر يجي للانجليزي كلها عنده لا علاقه لا باسبون لا باسو لا كوبون لا بون فلترين لي زارموني يمين بار ريزو RC réseau stabilisateur d'impédance de ligne ما حكيتهاش
حكيت لك كاين نسيت تذكر قلت لنا يرسيل هكا. ارسي اغسيل مش بيرسيل بيرسيل تاع المعون. اللي مكتوبه في الترتيب. سي بربي هذه قلتها المرة اللي فاتت والله ما فهمتش ما يجي لي. لا قال شوفوا كان تكتب في الصورة. شو هذا كومبوزون؟ أي فيه. هذا ستابيليزاتور محطوط في أول لاستاسيون. هلا مش حل الألمان ما كبيرش. لا حل الباب بتاعنا. حلو شو يكون هذا. لك حالك. أقول شو لا هكا. هذيك ما كنتش فيه موجود في الألمان قبل. لا حكيت لنا عليه انا سؤال أكيد تملي ما في الألمان قصدني شو. Filtre RC, réseau stabilisateur d'impédance de ligne. Un ou deux, rouleau le filtrage, les perturbations, les GM réseau, côté réseau. Pour s'assurer les perturbations mesurées, من الريزو les mesurer. المزوري من الريزو pour s'assurer لازم الشارج نتاعها. أنا des perturbations côté réseau. Il faut les éliminer. احنا حاجتنا بالسيستم تاعنا. Deuxième rôle, شنو الأولى؟ الأولى ما سمعتنيش. filtrage des perturbations conduite côté réseau. Deuxième rôle, stabilisateur d'impédance. L'impédance de ligne هنا بتاعنا. الريزو بتاعنا. كنشوفوا السيستم تاعنا شنو فيه. فيه des condensateurs, des bobines. Donc كيفاش باش تكون l'impédance de ligne؟ لا اش معناها impédance؟ اش معناها impédance؟ dépend de شنو؟ dépend de شنو الفالور d'impédance؟ La valeur de l'impédance شنو البارامتر الوحيد اللي يتبدل؟ fréquence 1 sur G C oméga و G L oméga هكا ولا؟ باهي دونك عندنا سيستم فيه plusieurs bobines و condensateurs donc l'impédance باش تكون est-ce que l'impédance تكون constante؟ تكون variable فيها effet inductif فيها capacitif فيها des résonances باهي في الريزونانس إذا يكون عندنا perturbation par exemple عندنا résonance fréquence quelconque F0 وعندنا perturbation au niveau courant في البرتيرباسيون في الميم فريكونس شو مش يصير؟ معليش كوبير مش يصير لا عندنا ريزونانس في F0 par exemple l'impédance très faible في F0 وعندنا في الكورون عندنا perturbation خصناها في الكورون في الميم فريكونس شو يصير للتنسيون؟ عندنا ريزونانس ضعيفة وعندنا كورون قوي. كورون عندنا امبيدونس تري فيبل. كورون قوي. سواء بيصير شي التنسيون بيان يصير انتنسيتي. دونك الرول نتاع الارسيل باش يعمل دونك تنجم تكون احنا نقيسو في بيرتيرباسيون في الكورون. البيرتيرباسيون مش لوريجين نتاعها كورون تنجم تكون لوريجين نتاعها l'impedança. L'impédance ماهيش ستابل دونك الكورون بويسك ليماج تاع التونسيون امبيدونس كورون مربوطين ببعضهم باش يعطينا كورون لي بيرتيرباسيون ماهمش كونستانت تنجم تكون تظهر لنا فارياسيون لكن ريالمون ما فماش والا
يكون الفالور نتاعها امبورطون وهي ماهيش امبورطون au niveau courant ما عندناش perturbation امبورطون. par contre l'impédance اللي طالع واضح. دونك الرول نتاع الارسيل هو ستابيليزاتور دامبيدونس. خليني الامبيدونس تاع الليني نتاعنا كونستانت باش نجمو نقيسو لي فري فالور نتاع الكون. واضح. باهي شنو لي كابتور اللي عندك؟ بوزيسيون بوزيشن انا سامع كابتور شنو له؟ celui photo niveau Voilà, capteur de niveau, bien celui photoélectrique. علاش سموه celui photoélectrique؟ باهي شنو الكابتور الآخر؟ هاي كيفاش يخدم؟ باش يديتكتي في البوزيسيون هذيك الزيرو البوزيسيون باش قبل ما تحل ايه كيفاش هو ستان كابتور بروكسيميتي كيفاش يفيق اللي ثما بوزيسيون ما يخدمش الكابتور. نقولوا هذا باهي الكابتور دو بروكسيميتي هذاك دونك كيفاش البرينسيپ فونكسيون الديكسيون كيفاش تصير الديكسيون تاع شنو لا بوزيسيون تاع باي الباي هذه ما تحل السيستم لما تكون في البوزيسيون هذه واضح كيفاش يخدم البروكسيميتي علاش سموه البروكسيميتي كيف يعرف البوزيسيون ديال لاباي اوكي نو مفيش لازير لا البرنسيب هذاك انفرا باهي انفرا كيفاش باش الديكسيون تاع مش يضربها نرجع ولا الالتراسون في الزون هذيك كيفاش باش يعرف لكن تري بروش بصح هذاك تقول الالتراسون ما يراش ما هو يقارن بين
l'obstacle, l'ultrason, ils me capturent à une distance moyenne. Sinon, il est très proche, mais il y a perturbation entre l'émetteur et le récepteur. Mais là, on fera. Non, je n'en pas. C'est un capteur de proximité. تير على الديتكسيون تاع الميتال. لهنا عندنا برينير في الزون هذه. وهنا فما ديتكسيون تاع الميتال. فوالا. دونك كيفاش تصير ديتكسيون تاع الميتال؟ باش يقيس الأخرى. نورمال فما شو. فوالا ثما شون. نقربوا الميتال باش تصير. باش يقيس الشون بارابور اللي قبلها معناها. باش يعمل ديفيرونس بيناتهم. تقرب ميتال. عندنا بوبين نقربوا لها ميتال باش تصير. عندك شو؟ مش تبدل دونك هذاك شو يصير لهنا ما عندناش ميتال في البارتي هذا ميتال دونك تصير ديتيكسيون تاع باش عندنا كون عندنا هذا الكابتور هذاك الأحمر. الأحمر. نورمال. في الوسط ولا برا؟ بيتيسون pétissant sans de température pétissant باش الريزيستانس تاع الشوفاج تقيس تابع الريزيستانس تاع الشوفاج résistance par surface الريزيستانس شوفونت هذيك ممكن يحب يسخن كي تعمل كسر les capteurs بعد الكابتور فين وين نرفعوا الكابتور تاعنا سيركوي دو كومون دونك اللي عم نحس باش يسموه كونتاكتور. باهي واللي يعمل في النظر تاع الكابتور هذا هذا سميتوه في الشمال الكونتاكت تاعو اللي مربوط بالكابتور فهمتكم. فهمتكوش في الشمال تاعكم شنو مسمينه؟ هذا تدي صح ايه طبيعي. جست كابتور. واحد. لي بوطون بصور اللي استعملتهم شنو؟ زيرو اس 1 شنو الاس ام اس 2 تحكي على ليست 3 نتاع الفانكورس من ولا سكان فوالا اس 3 ولا اس 4 قالوا لي غلط مسيو قلت لهم الموتور تاعو باش يدور باش يدور وحده لا ما نحطوا اس 3 اس 4 شنو الرول تاعهم؟ هما الفانكورس ايه الفانكورس باش يوصل يوقف الموتور باش يعاود ترجع في سونس 2 شنو؟ لازم الاستروال لازم نصلح الدواء. إذا عندكم الموتور مربوط موتور وحده عندكم 200 فانكورس كيما هي ما اللي يجي على باراليل مع الكي ام 1 والاس 1 إذا أنت تحتاج الفانكورس تستعمل تحط دوكا هذا ما الموتور هذا لا تحتاج ما تحتاج فانكورس تجي باراليل entre الاس 1 والكي تاع ال 1 حتى انتم صحيحه ما يحصل معناتها نتاع موتور يدور وحده مش تحط دوكا وقت اللي مثلا باش خلي الموتور يدور هو. الكابتور اللي ماشي له هذاك هو العكس على الاس 1 باش تجي في السونس 1 الكابتور اللي في السونس 2 هو اللي يخدم هكا عملنا لا وتحط واحد بالعكس بالعكس باش تتحل السيركوي هذاك باش تتحل باش يدير في صوت هذا شنو دونك وين مربوطين في الارمار تاعهم؟ باللي كونتاكت شنو اللي بين الارمار تاعهم يعني الكابتور مع لي كونتاكتور نورمال مع الكونتاكتور والبوطون